Yeah. Cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life. السلام عليكم ورحمة الله. حلقة جديدة بلاي ليست الغوريثم. هاد الحلقة ان شاء الله غادي نشوفو فيها ما يسمى بلي طابل. بالنسبة لي طابل عندنا جوج انواع اللي تقراو هاد العام في لي طابل. كاين اون طابل اون سول ديمونسيون فيه ديمونسيون واحد هو طابل نورمال، وكاين لي طابل اللي فيهم جوج ديال لي مونسيون او ثلاثة ديال لا ديمونسيون هما ما يسمى بلي ماتريس. نشوفهم ان شاء الله في حلقة اخرى. Les tables. La déclaration d'un tableau, c'est ça. La déclaration d'un tableau et le nom de tableau. Le nom pour vous, تختار اللي بغيتي. وهنا la taille de tableau. شحال بغينا يكون فيه من كاز، 5 6 اللي بغيتي اونتير. والتيب هنا لو تيب ماشي لو تيب دو لا طاي، هنا لو تيب كيكون لو تيب دو طابلو، هداكشي اللي غيكون في الطابلو. اكزومبل، عندنا طابلو سميناه لي نوت، لا طاي ديالو 30، يعني شحال من نوت عايز لينا 30 نوت، لانه واش غيكونوا غيال. مثلا ها هو طابلو اخر، هنا ديكلاراسيون دو طابلو، عندنا جوج ديال لي طابلو T1 10 10 cases et T2 15 cases entières et هزولينا des entières. B. L'écriture dans un tableau كيفاش غادي نكتبو وسط الطابلو. شكون عندنا هنا طابلو نوت 5 entière. طابلو سمينا ليه نوت، لا طاي ديالو 5، لو تيب ديالو entière. مانيويلمون هنا مانيويل ماشي اوتوماتيك، مانيويل كدير بحال هكا تي دو لا كاز 1 reçoit 10. تي دو لا كاز 1 تي دو كاز 1 يعني الكاز الاولى غادي تهز لينا لا فالور 10، الكاز الثانيه لا فالور 12، كاز 3 لا فالور 1. سي هادو سيزي بار ليوتيليزاتور، هاد لي فالور اكسيتيرا حتى لا كاز 5. اي عندنا اوتوماتيكمون à l'aide de l'utilisateur. هذه غادي نشرحها لكم مزيان. اشنو كيكون؟ كنستعملو بوكل بوغ. هاد لا بوكل بوغ اشنو هادي ضروري. علاش؟ هنا اشنو عندنا في الطريقه مانيوالمون؟ عندنا 1 2 لي كاز 3 4 5. يعني شنو؟ يعني هادو كيتزادو. ما جاتش انا نبقى نكتبهم بالوحده، هما كيتزادوا انا نبقى نكتب فيهم. دونك عندي واحد البوكل، غنديرو بوكل اي منين غادا تبدا هاد الكونتور هذا؟ منين غيبدا؟ من 1 ا 5، يعني غيمشي من 1 حتى ل 5، غيمشي من هنا حتى لهنا. ياك فهمتوني؟ صافي غادوموندي على ليوتيليزاتور يكرير دوني لا فالور دو اي. هاد اي خرجناها من هنا، خرجناها من لي دوبل كود. دونك فاش كنخرجوها من دوبل كود كنديرو فيرغول ونكتبو هنا. ما كتافيشاش اي، كتافيشا لا فالور دو اي. بحال اي هنا تافيكطات ب 1 كتدخل هنا دوني لا فالور دو 1، تافيكطات ب 2 دوني لا فالور دو 2، تافيكطات ب 3 دوني لا فالور دو 3 اكسيتيرا حتى ل 5، حتى فين كتسالي البوكل. مي كنديرو ليغ ما كنديروش ما كنقراوش هذيك، ما كنقراوش اي، كنقراو تي دو اي، لو طابلو تي دو لا كاز اي فان بور. وعندنا لا ليكتور دي دوني دان طابلو. كيفاش غادي نافيشي ليوتيليزاتور لي دوني؟ عاوتاني كنديرو بوكل pour i allant de 1 et 5, écrire T2 et بلا double code باش يعطينا لي فالور. وهذا باش نرجعو للسطر اي فان بور. نشوفو واحد ليكزامبل هنا نديروه هنا.
maintenant variable i entier هذا le compteur. عندنا أسيدي la taille variable تي تساوي نديكلاري entier. وشنو عندنا عاوتاني عندنا قلنا اي و تي، وعندنا لي دوني اللي غيسيزين نفترضو بغيناهم يكونوا غير variable نوت غير ديبي écrire. اشنو غتقول لي اشنو خاصنا لا تاي دو طابلو. لا تاي دو طابلو غادي يسيزلا ليوتيليزاتور شحال ما بغا فيه. نديرو دوني لا تاي دو طابلو. من غادي يعطينا لا تاي دو طابلو اشنو غادي خاصنا نعطيوها واحد لاكاز في لا ميموار لا رام. دونك نديرو ليغ اشنو هو ليغ تي ديكلارينا تي. دونك دابا شنو خاصنا عندنا لا فالور. دابا غادي نديرو بوكل باش نعمرو الطابلو. بوكل بوغ اي الون دو ان غتمشي لينا من واحد حتى إلين حتى لاطاي اللي دار ليوتيليزاتور تي فير. اشنو فير عندنا بور اي الون دو ان تي فير. غتقول لي دوني écrire بعدا pour afficher à l'écran. donner la note ونسد هادي ونديرو فيرغيل اي. زعما الا كانت في اي ان غادا تافيشا دوني لا نوت ان. هكا ليغ شنو قلنا ليغ تي دو اي. نسينا واحد الحاجه هنا غتجي هنا تحت من ليغ تي وغديكلاري لو طابلو سمينا هنا تي دو كوا تي دو لا طاي تي هي اللي سيزينا هنا تي ولو تيب اللي غيهز غيال ليغ تي دو اي فان بور صافي. دابا كيفاش غنافيشيو ليوتيليزاتور دوك لي نومبر اللي دخل 3 5 4 6 سا شتي بوكل عاوتاني بو اي الون دو ان تي فير. هنا غيمشي لينا من واحد حتى لاطاي اللي دخل ليوتيليزاتور. faire quoi? Écrire pour afficher sur l'écran. Écrire T2I. Écrire T2I. Écrire باش يرجع للستار لو حنا بغينا نرجع للستار. اونتي سلاش ان. Écrire anti slash n ou عندنا fin pour et fin de la début. Panda. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the band. Legacy.